صلوا بينا على النبي كده يا بنات، وتعالى اقول لكم على البطيخ اللي تقدري تشتريه وتبقي متأكدة ان هو يطلع معاكي بالشكل القمر ده. ومش عايزة اقول لكم بقى الطعم طلع حاجة وهم. تعالى اقول لك ازاي تشتري البطيخة. هات البطيخة وما تجيبهاش بطيخة طويلة، هات المدورة. المدورة بتبقى قشريتها رقيقة زي ما انتوا شايفين، وبتبقى حمرا ومرملة كده من جوه، وريحتها بتبقى حلوة قوي. لكن الطويلة بتبقى فيها عروق وبتبقى بيضة وطعمها مش حلو، مبتبقاش مسكرة. عشان تجيب البطيخة هاتها مدورة زي ما انتوا شايفين كده. بصوا اللهم بارك، القشرية رقيقة قوي. بسم الله ما شاء الله، ريحة البطيخة يعني تفتح النفس كده. طبعا انا مسقعاه في التلاجة من بدري زي ما انتوا شايفين، معرقة مية من بره ازاي، سقعة بقى تلج. بصوا مكة بقى، يعني مكة ريقها جري بقى. بصي يعني، بصي عسل يا كوكي، دي مكة بنتي. ما تنسوش اللايك والشير. بصوا شكل البطيخة، يلا يا مكة، ايه رأيك؟ ما تنسوش الاعجاب بقى والتعليقات الحلوة الجميلة، وانا مستنية منكم كل كلمة حلوة تشجعوني بيها، وبيسعدني كل تعليق حلو بيجيلي. وما تنسوش تشاركوا الفيديو ولايك وشير علشان الكل يستفيد. وزي ما قلت لكم، عشان تجيبوا بطيخة تجيبوها مدورة، عشان قشريتها تبقى رقيقة وتبقى مسكرة وحمرة وبالشكل الجميل ده. بصوا مكة بقى طبعا يعجبها البطيخ، فهي ما بتحبش تاكل قدام حد، وكويس ان هي قدرت تاكل كده قدام الكاميرا. ويلا بينا قولوا لي رأيكم وشوفوا الجمال والحلاوة. تعالوا يلا اوريكم طريقة التقطيع القمر دي. شوفوا بقى انا قطعتها كده مثلثات. طبعا عندك ولادك لما تكون القطعة كبيرة بتبقى لبخاهم شوية، فانت قطعها قطع صغيرة زي كده وحطهم في كل واحد في طبق. يعني عندك بقى حسب عدد ولادك. قطعي بقى مثلثات زي ما انا قطعت قدامكم كده، وقدمي لولادك. وحاولي ان انت تشيلي البذر واحده واحده، لان طبعا انا مش تايهه. اللي معاه بذرايه مش يلا مش في الطبق، لا ده بتشوحها في اي مكان. فاحنا كأمهات طبعا الحاجه دي يعني بصعوبه كده عما بنشيلها. تمام. فانت بقى ايه، قطعوا لهم زي ما انتوا شايفين كده بالطريقه الجميله السهله البسيطه دي. حاجه سهله خالص. بصوا الحلاوه. قطعي بقى مكعبات زي ما انت شايفه كده، وابتدي كده ايه، يعني البذر كده بطلعه واحده واحده. حتى البذر بتاعها بيبقى صغير مش كبير، لان هي اصلا البطيخه كده يعني مدفسه كده مش مفرغه. في بطيخ كده بيبقى مفرغ. والحمد لله انا كنت ماسكه بطني او وانا جايباها، على فكره انا كنت جايبه 2، فدي اول حظ. وزي ما انتوا شايفين حلاوه والجمال. هي كوكي وقعت الشجره. بصوا بقى، قطعوه بقى بالشكل ده كده وقدموه بالشكل ده. عندك علبة تلاجة وعايزة تعمليه برضو من بدري، ممكن تقطعيه وتنضفيه كده زي ما انتوا شايفين، وحطوه في علبة في التلاجة ويبقى ساقع وجاهز لأي أكل لأي وقت. حد حابب يجيب بطيخ كده يرطب على قلبه، طبعا الجو حر وكده عايز حاجة حلوة ترطب على القلب كده تنعش. ويا رب كده الحاجة اللي بقدمها تعجبكم، ويا رب تكونوا عرفتوا ان انتوا ازاي تشتروا البطيخ بطريقة حلوة وسهلة من غير ما تتعبوا. ولا تقعدي بقى تخبطي ولا ترني زي ما الناس بتعمل. لا، احطها على دماغي واشوفها جامده حمرا ولا مش حمرا. زي ما قلت لكم، عايزه تجيبي هاتي البطيخه المدوره، ما تجيبيش البطيخه الطويله. وانت طبعا بتشتري وعارفه وبتجربي، وجربي دي وجربي دي. بس الاحسن ان انت جربي في المدوره علشان ما تخسريش كتير. البطيخ طبعا سعره غالي. السنه دي معروف ان هو سعره غالي، فعشان كده انا بقولك النصيحة، حاولي ان انت تجيبي البطيخة النوع ده. هو ده اللي هيطلع معاكي كويس، وهتجيبها وانت مغمضة عينيكي. بصوا بسم الله ما شاء الله البطيخة، بس عشان الكاميرا بعيد شوية. بصوا الحلاوة، حاجة كده يعني نعنشة. يا رب تعجبكم. متنسوش اللايك.